ايه، ما بقى والو للمغرب. يلا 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 يلا. الطابله المغربية ديما كنلقى داك الشيء مقلي، المقليات عندنا في الطابله، les nems، البريوات، اي حاجة مقليه، دجاج. اليوم نهضر لك على القليان وعلاش خصني نقص منه في رمضان. اول حاجه، القليان شنو هو؟ كندير واحد الزيت اللي هي قابله للقلي، كنطلع عليها درجه الحرارة وكنحط فيها الغذاء. فبحال دابا نعطيك مثال، 138 غرام ديال البطاطا الا درتيها في الفران غتعطيك تقريبا واحد 128 سعره حراريه، الا قليتيها غتعطيك 422 سعره حراريه. شوف عدد السعرات الحرارية كيفاش كيطلع. فالدور ديالي انا في رمضان هو نقص الوزن، غنولي كناخذ سعرات حرارية زايدين، احماض دهنية الغير المشبعة مع ارتفاع درجه الحراره. يعني هذيك الزيت اللي كاينه في الغذاء اشنو كيطرى لها؟ كيطرى لها l'hydrogénation، كتحول des acides gras trans. هاد الاحماض الدهنية ما مزيانينش للصحة ديالي، غيديروا لي السمنه، غيديروا لي السكر، غيديروا لي مقاومة الانسولين، غيضروني في القلب ديالي وغيطلعوا لي الكوليسترول. تسنى تسنى، وخصك تعرف هاد النقطة هادي. تكون مركبات تسموا les acrylamides. هاد les acrylamides شنو هما؟ هو واحد الحمض اميني l'asparagine مع السكر كيدير لي هاد المركبات اللي هما صعاب، خصوصا في الاغذية اللي فيها النشويات، les nems، البريوات، داكشي معمر، لا لا، كله كيدير ليا les acrylamides. و les acrylamides مجموعة من الدراسات، ومازال بزاف ديال الدراسات تيخدموا وتيبينوا انهم عندهم خطر وربطوهم الاحتماليه ديال الاصابة بمجموعه من السرطانات. نحاول نقص من القليان في هذا رمضان، و partager لي هذه المعلومة مع صحابك واكياون.